السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتعرف مع بعض النهاردة على العالم المحيط بينا زي الشمس والقمر، ودول اللي ممكن نشوفهم بالعين المجردة. ولكن إيه هي الشمس والكواكب المجاورة لينا والأقمار المحيطة بكل كوكب؟ يعني باختصار هنتعرف مع بعض على مكونات المجموعة الشمسية الموجود فيها كوكبنا كوكب الأرض. لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم الجديد إن شاء الله. المجموعة الشمسية يطلق على النظام الشمسي بمكوناته وكواكبه اسم المجموعة الشمسية، والشمس هي قلب النظام الشمسي وأكبر مكوناته. يتكون النظام الشمسي من 8 كواكب و210 قمر، ده بالإضافة إلى عدد كبير من الكويكبات والمذنبات والأجسام الجليدية والمساحات الشاسعة من الغبار الكوني والسدم. وتؤثر جاذبية الشمس على جميع الأجسام الموجودة حولها، فبعض تلك الأجسام يمكن رؤيتها بالعين المجردة من كوكب الأرض زي القمر والشمس، اللي خلى العلماء قاموا بدراستها وبدراسة حركتها. ده اللي أدى إلى ظهور علم الفلك. مكونات النظام الشمسي: أول حاجة الشمس هي مركز النظام الشمسي وأكبر مكوناته، وبتشكل نسبة 99% من كتلة النظام، وهي مركز النظام الشمسي اللي بتدور حوله جميع مكونات المجموعة الشمسية. ورغم ضخامة الشمس إلا إنها ليست كبيرة مثل الأنواع الأخرى من النجوم، حتى إن العلماء بيصنفوا الشمس على إنها نجم قزم أصفر وكرة ساخنة ملتهبة بفعل الغازات المتوهجة، وبتعمل جاذبية الشمس على تمازج النظام الشمسي بكافة مكوناته، وده بفعل التيارات الكهربائية اللي بتطلقها الشمس عبر الرياح الشمسية اللي بتكون مجال مغناطيسي في جميع الاتجاهات. الطبقة الداخلية أو النظام الشمسي الداخلي وبيتكون من الكواكب الداخلية الأربعة اللي هي عطارد والزهرة والأرض والمريخ، وبتعرف بالكواكب الصخرية، وده لأن أسطحها صلبة وصخرية. ولكل كوكب من الكواكب الأربعة بيئة مختلفة عن التاني، اللي بتتكون في الغالب من معادن تقيلة مثل الحديد والنيكل، وبعضها ليه أقمار والبعض الآخر ملوش أقمار، وهنستعرضهم بالتفصيل. واحد، كوكب عطارد، أصغر كوكب في النظام الشمسي وهو الأقرب إلى الشمس، بيدور حول نفسه في حوالي 59 يوم، وبيستغرق دورانه حول الشمس 88 يوم. ملوش أقمار حواليه، لكنه ليه غلاف جوي ضعيف وهش بيحتوي على الأكسجين والصوديوم والهيدروجين والهيليوم والبوتاسيوم. كوكب الزهرة هو تاني أقرب كوكب للشمس، بيستغرق دورانه حول نفسه 243 يوم، ويدور حول الشمس في حوالي 225 يوم. وغلاف الجو بتاعه سميك وبيحتوي على ثاني أكسيد الكربون والنيتروجين، والكوكب ملوش أقمار حواليه. وكوكب الزهرة بتبلغ درجة حرارة سطحه 475 درجة مئوية، وهي درجة انصهار الرصاص. كوكب الأرض بيحتوي غلافه الجوي على النيتروجين والأكسجين، بيدور حول نفسه مرة كل يوم أو 24 ساعة تقريبا، ومرة حول الشمس كل 365 يوم. وليه قمر واحد. بيتميز الكوكب بامتلاكه غلاف جوي بيحميه من الأشعة الضارة والنيازك القادمة من الخارج. كوكب المريخ يطلق عليه الكوكب الأحمر، وده بيرجع للدراسات المكثفة اللي خاض عليها الكوكب، اللي أثبتت إن سطحه مليء بالمواد الغنية بالحديد، الأمر اللي بينعكس عليه باللون الصدى. ويوم المريخ أطول من يوم الأرض بقليل، بيستغرق الكوكب حوالي 687 ليدور دورة كاملة حول الشمس. الغلاف الجوي عبارة عن مزيج هش من ثاني أكسيد الكربون والنيتروجين والأرجون، وليه قمرين بيدوروا حوله هما فوبوس وديموس. الطبقة الخارجية: كواكب النظام الشمسي الخارجي بتسمى أيضا بمجموعة الكواكب العملاقة، وهي المشتري وزحل وأورانوس ونبتون، وهي كواكب عملاقة بتتكون بشكل أساسي من الهيدروجين والهيليوم، كما في كوكبي المشتري وزحل، أو من الجليد والصخور والهيدروجين والهيليوم كما في كوكبي أورانوس ونبتون، وهنستعرضهم بالتفصيل. أولا، كوكب المشتري. كوكب المشتري هو أكبر كوكب في النظام الشمسي،
وهو الكوكب الخامس من حيث البعد عن الشمس. بيمتاز بسرعته الكبيرة في الدوران حول نفسه، بيدور مرة كل 10 ساعات حول نفسه، وبيستغرق دورانه حول الشمس حوالي 12 سنة. بيتكون الغلاف الجوي بتاعه من الهيدروجين والهيليوم. بيقدر حجم نواته بحجم كوكب الأرض تقريبا. بيدور حول كوكب المشتري عشرات الأقمار، وليه بعض الحلقات الباهتة وبقعة حمراء حواليه، واللي بيعتقد إنها عاصفة حدثت منذ 400 سنة على الأقل. يمكن رؤيتها من خلال التلسكوبات. كوكب زحل تاني أكبر كوكب في النظام الشمسي، ويشتهر بحلقاته السبع المقسمة والمحددة جيدا، ده بالإضافة إلى وجود فجوات بينها، كما إنه بيمتلك عشرات الأقمار اللي بتدور حواليه. بيتكون الغلاف الجوي من غازي الهيدروجين والهيليوم. بيدور الكوكب حول نفسه بسرعة كبيرة تصل إلى حوالي 10 ساعات أرضية، بينما يستغرق دورانه حول الشمس حوالي 29 سنة. كوكب أورانوس الكوكب السابع في المجموعة الشمسية، وبيحتوي على الماء والميثان والأمونيا والهيدروجين والهيليوم اللي بيحيطوا بنواته الصخرية. بيدور حواليه عشرات الأقمار، وليه نظام حلقات خافت حواليه. تم اكتشافه لأول مرة سنة 1781 بواسطة العالم ويليام هيرشل. بيستغرق دورانه حول نفسه حوالي 17 ساعة، وبيدور حول الشمس في حوالي 84 سنة. كوكب نبتون الكوكب الثامن والأبعد عن الشمس، وهو الكوكب الأبرد على الإطلاق في المجموعة الشمسية. يمتلك كوكب نبتون الرياح الأشد سرعة بين الكواكب، تصل سرعة الرياح فيه لحوالي 1200 ميل في الساعة. كما إنه بيحتوي على الماء والأمونيا والميثان والهيدروجين والهيليوم. وبيمتلك نواة يقدر حجمها بحجم كوكب الأرض، ولديه أكثر من 12 قمر بيدوروا حواليه، وحوالي 6 حلقات خافتة. كما يحتوي النظام الشمسي على مكونات أخرى زي الغبار النظام الشمسي، اللي بيعود في أصل نشأته إلى تكوين النظام الشمسي، وهي عبارة عن جزيئات دقيقة، بالإضافة إلى النيازك الدقيقة اللي بيكون حجمها أقل من 10 ملم. تتكون أيضا نتيجة الاصطدامات المتبادلة بين الكواكب. كما يعد السديم الشمسي مصدر للغبار. حزام الكويكبات يستقر فيه الأجسام الصغيرة متفاوتة بالحجم، واللي بتعرف بالكويكبات والمذنبات، وهي بقايا عملية بناء الكواكب في النظام الشمسي الداخلي والخارجي. أما الاصطدامات الأكثر شيوعا فتكون مع الأجرام الأصغر حجما، وتصل إلى سطح الكواكب على شكل نيازك. منطقة حزام كايبر، وهي منطقة غامضة خارج مدار نبتون أبعد كوكب في المجموعة الشمسية، ويعتقد إنها مأهولة بمئات الآلاف من الأجسام الصخرية والجليدية اللي بيزيد قطر منها على 100 كيلو متر، وعدد يصل إلى أكثر من تريليون من المذنبات. خلصت حلقتنا النهاردة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خلصت حلقتنا النهاردة، ولا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم الجديد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.